وكي دايرين ناصر الرما. كنا هضرنا قبل على شي صياده كيصيدوا في وقت الحصاد، وقلنا الصيده في وقت الحصاد خاصها تدير الغنم المريره. ودابا ناصر الرما غينوضوا لينا واحد المساخيط قتاله اللي كيخليوها على الرنب وعلى الوحش كامل. وهاد المساخيط هما صحاب المنداف وغمالين الليل، الصياده اللي كيصيدوا بالليل. دابا مع الصيف وبنادم جالس غتولي تبان ليه غير الرنب والحجل، باغي باش يجمع بيهم بنهار، حيت كيقتلوا الوحش بالليل ويجمعوا به بنهار. وهادو ماشي صياده غير الحيميه، وخاصهم لا حصلوا يخلصوا ويأديو وما يحن فيهم حد، حيت عيب الصيده ديال الليل على الوحش وعليه هو كصياد خارج بيلو بسلوقيه وكيقتلوا في الوحش، وهادي راه ماشي صيده. وقولوا لنا ناصر ماشي كلمة في حق الصياده ديال الليل هما المنادف اللي خلاوها على الوحش. وبارطاجيو الفيديو، وتحية الرما اللي كينغزو الرنب ويقولوا ليها فوزي براسك وجبدي اش عندك.